هل تشعر أحياناً أنك مجرد راكب في قطار الحياة وأن أحلامك تسحق تحت ضغط الروتين والتشتت؟ هل تتساءل لماذا تتغير حياة الآخرين بينما تبقى أنت في مكانك؟ في هذا الفيديو التحفيزي سأقدم لك حقيقة بسيطة وغير قابلة للجدل. لا أحد سيأتي لينقذك. هذه ليست رسالة يائسة، بل هي القوة التي ستحررك. في هذا الكتاب الصوتي الملهم سنغوص معا في رحلة فريدة من نوعها في تنمية بشرية حقيقية. ستفكك الأسباب الحقيقية وراء شعورك بالعجز، وستحصل على خارطة طريق لتحويل حياتك من الداخل إلى الخارج. ابق معي، لأن ما ستستمع إليه الآن ليس مجرد كتاب مسموع، بل هو دليل لتصبح أنت قائد حياتك. الفصل الأول: ركز بالكامل على بناء أقوى نسخة من نفسك كل يوم. عليك أن تركز بالكامل على بناء أقوى نسخة من نفسك كل يوم. لا يمكنك أن تسمح لنفسك بأخذ إجازات عندما يتعلق الأمر ببناء ذاتك، فالحياة لا تتباطأ من أجل أي شخص. كل يوم تضيعه وكل لحظة ثمينة تسمح لها بالهرب دون أن تعمل على نفسك تتراكم ضدك. أنت إما تبني بوعي الحياة التي تريدها، أو تنجرف بلا إرادة نحو الحياة التي لا تريدها. معظم الناس لا يفوزون أبدا لأنهم لا يظلون مركزين على أنفسهم لفترة كافية، فهم مشغولون جدا بمشاهدة إنجازات الآخرين، وبالانخراط في المقارنات التي لا طائل منها، وبالوقوع فريسة للمشتتات التي تسرق وقتهم وطاقتهم. أعظم هدية يمكن أن تمنحها لنفسك هي الالتزام اليومي المطلق. الالتزام بأن تصبح أقوى وأكثر حكمة وأكثر انضباطا. وهذا ليس شيئا تفعله بين الحين والآخر، بل هو قرار واع تتخذه كل يوم، سواء كنت تشعر بالحماس أم لا. كل شيء يبدأ بالقرار. يجب أن تقرر بشكل قاطع أنك لن تدع يوما آخر يفلت من بين أصابعك. يجب أن تقرر أنك ستعمل على نفسك بجد أكبر مما تعمل على أي شيء آخر. تذكر، أقوى نسخة من نفسك لن تبنى من تلقاء نفسها. عقلك لن يشحذ نفسه، وانضباطك لن يسقط من السماء. أنت المسؤول. أنت وحدك من عليه أن يجعل هذا يحدث. ويبدأ الأمر صغيرا جدا، بساعة من القراءة بدلا من التصفح اللامتناهي، أو بتمرين واحد بدلا من اختراق الأعذار. هذه القرارات الصغيرة التي تتخذها يوميا تبني ذاتك القوية طوبة بطوبة. لكن يجب أن تستمر، ليس فقط عندما تكون الحياة سهلة، بل أيضا عندما تكون صعبة، وحين تكون منهكا، وحين لا يصفق لك أحد، وحين تكون النتائج غير مرئية تماما. هذا هو العمل الحقيقي. هذا هو الوقت الذي تضع فيه الأساس المتين لمستقبل لا يمكن لأحد أن ينتزعه منك. الفصل الثاني: درب عقلك على تجاهل كل الضوضاء الخارجية. كل يوم هناك ضوضاء لا تتوقف، آراء تتطاير في كل مكان، مشتتات لا حصر لها تسعى لسرقة طاقتك، وأصوات تخبرك بما يجب أن تفعله ومن يجب أن تكون. إذا لم تكن حذرا، يمكنك أن تقضي حياتك كلها تعيش من أجل توقعات الآخرين، وتفقد نفسك وأنت تحاول مواكبة عالم لا يعرف حتى من أنت. لهذا السبب فإن تدريب عقلك على تجاهل هذه الضوضاء ليس مجرد أمر مهم، بل هو ضرورة حتمية. لديك كمية محدودة من الانتباه، ولا يمكنك أن تمنحها لكل شيء وكل شخص. إذا فعلت فإن أحلامك ستجف، وطاقتك ستتلاشى، وثقتك ستتآكل، لأنه لا يمكنك بناء عقل قوي إذا كنت تسمح باستمرار للضوضاء بالدخول إليه. عليك أن تحمي عقلك كما تحمي أغلى ممتلكاتك، لأنه كذلك تماما. العالم سيكون لديه دائما شيء ليقوله، والناس سيكون لديهم دائما آراء، لكن الآراء لا تبني حياتك. أفعالك، خياراتك، وتركيزك اليومي هي وحدها التي تصنع مستقبلك. في اللحظة التي تبدأ فيها بالاستماع إلى كل رأي، تفقد قوتك. تبدأ في التشكيك بنفسك وتتردد في مسارك،
وتتحرك ببطء. تدريب عقلك على تجاهل الضوضاء هو بناء للقوة الداخلية. يتعلق الأمر بأن تصبح متجذرا في رؤيتك الخاصة لدرجة أن العالم الخارجي لا يمكنه زعزعتك. عليك أن تكون واضحا بشأن ما يهم، فإذا لم يدفعك شيء نحو رؤيتك فهو ضوضاء. يجب أن تحمي عقلك بصرامة من السلبية والنميمة والمقارنة. لا يمكنك إضاعة وقتك في شرح نفسك لمن هم ملتزمون بسوء فهمك. تعلم أن تسمع صوتك الخاص فوق الضوضاء، وأن تثق بغرائزك حتى عندما لا يفهمها أحد. القوة تأتي من معرفة أنك لا تحتاج إلى تحقق خارجي للمضي قدما. سيكون هناك دائما منتقدين، ولكن مشكلتهم هي ضوضاؤهم، ومسؤوليتك هي ما إذا كنت تسمح لها بالدخول إلى عقلك أم لا. الفصل الثالث: قاتل من أجل أحلامك عندما لا يؤمن بك أحد. يأتي وقت تدرك فيه أنه إذا لم تقاتل من أجل أحلامك فلن يفعل أحد غيرك. قد يهتم بك الناس ويحبونك، لكنهم لا يستطيعون رؤية النار التي بداخلك، ولا يفهمون الرؤية الفريدة التي منحت لك وحدك. وعندما تطارد شيئا أكبر مما هو مريح، سيكون هناك دائما من يشكك فيك. ليس من وظيفتهم أن يؤمنوا، إنها مسؤوليتك. عندما لا يؤمن بك أحد، يكون لديك خيار: إما أن تنكمش وتتقبل توقعاتهم المحدودة، أو أن تنهض وتقاتل بجدية أكبر، لأنك تعرف أن ما تبنيه هو أكبر مما يمكنهم رؤيته. العديد من الحياة العظيمة كادت أن تدمر بسبب شخص مقرب قال: لا يمكنك فعل ذلك. عليك أن تفهم أن الإيمان ليس شرطا على الآخرين، بل مسؤولية تقع على عاتقك وحدك. القتال من أجل أحلامك عمل وحيد. ستجلس في غرف بمفردك تتساءل عما إذا كنت مجنونا لرغبتك في المزيد. ستمر عليك أيام تكون فيها النتائج غير مرئية، وكل ما لديك لتتمسك به هو إيمانك الخاص. لكن هذا الإيمان يكفي. إنه بداية كل إنجاز عظيم. معظم الناس مرتاحون للعيش داخل أحلام صغيرة لا تخيف أحدا، لكن عندما تقرر كسر القالب توقع المقاومة. عليك أن تقاتل من خلالها، وتذكر نفسك يوميا بأن حلمك منح لك لسبب ما. القتال من أجل أحلامك ليس مجرد معركة خارجية، بل معركة داخلية ضد الشك والخوف. المقاتلون الحقيقيون لا يحفزهم التصفيق، بل يحفزهم الهدف. هم مشغولون جدا بوضع طوب مستقبلهم يوما صعبا تلو الآخر. هم يعرفون أن الاحترام يأتي بعد النتائج وليس قبلها، وهم على استعداد للمشي بمفردهم اليوم ليقفوا شامخين غدا. الفصل الرابع: اظهر لنفسك كل يوم. إذا كنت تريد أن يحدث أي شيء حقيقي في حياتك، عليك أن تظهر لنفسك كل يوم، وليس فقط عندما يكون الأمر مناسبا أو عندما تشعر بالحماس. الحياة التي تسعى إليها لا تبنى على لحظات من التحفيز، بل على الالتزام اليومي. إنها تبنى عندما تختار القيام بالعمل حتى عندما لا يراك أحد. معظم الناس يفقدون أحلامهم ليس لعدم امتلاكهم الإمكانات، بل لأنهم غير متسقين. يظهرون في البداية ولكن يختفون عندما يصبح الأمر صعبا. لا يمكنك أن تعيش بهذه الطريقة إذا كنت تريد الفوز. عليك أن تصبح نوع الشخص الذي يمكنه أن يظهر سواء كان يشعر بالرضا أم لا، وأن تثبت لنفسك أنك كاف من خلال أفعالك. الظهور ليس عن أن تكون مثاليا، بل عن أن تكون هناك لنفسك عندما يكون الأمر مهما، وأن تدفع نفسك لتحقيق تقدم حتى عندما يكون التقدم بطيئا. الحقيقة هي أنه ستكون هناك أيام لا تشعر فيها بالرغبة في فعل أي شيء، أيام تكون فيها الأعذار أعلى صوتا. تلك هي الأيام التي تهم أكثر. تلك هي الأيام التي تفصل بين الحالمين والفاعلين، حيث تثبت لنفسك أن مستقبلك أهم من مشاعرك. عليك أن تدرب نفسك لتصبح موثوقا، ليس للآخرين فقط بل لنفسك أولا، لأنك إذا لم تستطع أن تثق بنفسك، فإن كل شيء آخر ينهار.
كل يوم تظهر فيه لنفسك فإنك تبني الثقة وتقوي أساسك الخاص. بمرور الوقت يصبح هذا الأساس غير قابل للاهتزاز. لا يمكنك توقع النتائج دون اتساق أو النمو دون انضباط. الفائزون الحقيقيون هم من استمروا في الظهور بعد أن تعب الجميع، والذين ظلوا ملتزمين بالعملية حتى عندما كانت النتائج بطيئة. الفصل الخامس: استأصل كل تشتيت يضعف تركيزك. العالم اليوم لا يعاني من نقص في الفرص، بل في التركيز. من السهل أن تبدأ شيئا ما، ومن الأصعب أن تستمر فيه لفترة كافية لإنهائه. كل يوم هناك مئات الأشياء تسحب عقلك ووقتك وطاقتك. إذا لم تكن جاداً بشأن القضاء على المشتتات، فسوف تأكل مستقبلك ببطء. التركيز ليس شيئاً تجده، بل هو شيء تبنيه بحمايته وقطع أي شيء يضعفه. لديك أحلام لتحقيقها وحياة لتبنيها، ولا يمكنك تحمل إضاعة الساعات على أشياء لا تهمه. كل تشتيت يأتي بثمن، وهذا الثمن هو مستقبلك. إذا لم تكن متحكما في انتباهك، فإن شخصا آخر هو كذلك. عليك أن ترى المشتتات على حقيقتها: لصوص يسرقون وقتك وطاقتك ومستقبلك. القضاء على المشتتات ليس فقط لكي تكون أكثر إنتاجية، بل لكي تكون أكثر حيوية. الخطوة الأولى هي أن تكون صادقا مع نفسك حول ما يسرق تركيزك. الخطوة الثانية هي إنشاء بيئة تدعم أهدافك وتدفعك نحو التركيز. عليك أن تحمي مساحتك العقلية من النميمة والسلبية. لا يمكنك توقع البقاء مركزا في بيئة مصممة للتشتيت. المشتتات ليست فقط خارجك، بل داخلك أيضا، مثل الشك في النفس والخوف. بناء حياة عظيمة يتطلب قدرة على الاستمرار بعد أن يتلاشى الحماس. يجب أن تصبح أكثر تركيزا وأكثر انضباطا وأكثر تصميما لحماية وقتك وطاقتك وعقلك. الفصل السادس: تملك حياتك دون لوم أي شخص على أي شيء. يأتي وقت في حياتك يجب أن تتخذ فيه قراراً جاداً. هل ستستمر في توجيه أصابع اللوم، أم ستتحمل المسؤولية الكاملة عن كل ما تريد تغييره؟ حتى تتملك حياتك دون لوم أي شخص على أي شيء، فإنك تظل عالقاً وبلا قوة. اللوم سهل، لأنه يجعلك تعتقد أن فشلك ليس خطأك، ولكنه يكلفك السيطرة على حياتك. عندما تلوم الآخرين، فإنك تمنحهم السيطرة، طالما أن الأمر هو خطأ شخص آخر ليس لديك قوة لتغييره. تملك حياتك هو عن تحمل المسؤولية الكاملة عن قراراتك وعاداتك وعقليتك ونتائجك. الأمر لا يتعلق بجلد الذات، بل بالاعتراف بأن لديك القوة لاتخاذ خيارات جديدة بدءا من اليوم. عندما تتوقف عن اللوم، تبدأ في البناء، وعندما تتوقف عن اختراق الأعذار، تبدأ في ابتكار الحلول. عندما تتوقف عن رؤية نفسك كضحية، تبدأ في التصرف كقائد. هذا التحول يغير كل شيء. لا يهم كم كانت نقطة انطلاقك غير عادلة أو ما هي النكسات التي واجهتها. ما يهم الآن هو ما تقرر أن تفعله حيال ذلك. يمكنك تحويل كل عيب إلى قوة، واستخدام كل فشل كتدريب. أقوى الأشخاص الذين ستقابلهم هم من توقفوا عن اللوم منذ فترة طويلة. إنهم ينهضون كل يوم ويعملون بما لديهم. إنهم يركزون على الحلول ويتملكون كل جزء من رحلتهم. تملك المسؤولية هو حرية. عندما تتملك حياتك، تدرك أن كل خطوة إلى الأمام هي في يديك. الفصل السابع: ادفع نفسك بقوة أكبر عندما تشعر بالرغبة في الاستسلام. سيأتي دائما وقت تبدو فيه فكرة الاستسلام أسهل من الاستمرار. لا يهم حجم حلمك أو قوتك، ستكون هناك أيام تشعر فيها بأن الرحلة أثقل من قوتك. تلك هي الأيام التي تعرفك. إنها اللحظات التي يقرر فيها مستقبلك، لأن الجميع يشعر بالرغبة في الاستسلام، لكن ليس الجميع يختار أن يدفع بقوة أكبر عندما يحدث ذلك. السبب في أن معظم الناس لا يصلون إلى كامل إمكاناتهم ليس لأنهم يفتقرون إلى الموهبة، بل لأنهم ينسحبون عندما يأتي الضغط. النجاح لا ينتمي إلى من يتحركون عندما يكون الأمر سهلا،
بل إلى من يستمرون عندما يريد كل جزء منهم أن يتوقف. لا يمكنك أن تدع المشاعر المؤقتة تقرر مستقبلك الدائم. التحدي هو أن تدفع نفسك بقوة أكبر عندما تشعر بالرغبة في الاستسلام. هذا لا يعني التظاهر بأن كل شيء سهل، بل قبول أن الألم جزء من العملية والمضي قدما على أي حال. عندما تصل إلى حائط، معظم الناس يتباطؤون أو يستسلمون، ولكن عليك أن ترى الجدار كالتحدي لا كإشارة توقف. كل بطل واجه لحظة بدا فيها الاستسلام أسهل، لكنه دفع بقوة أكبر. عليك أن تكون أقوى من الصوت الذي في رأسك الذي يخبرك أن الأمر لا يستحق العناء. عليك أن تكون مخلصا لمستقبلك لا لراحتك. عندما تشعر بالرغبة في الاستسلام، تذكر لماذا بدأته. تذكر أن السبب في شعورك بالرغبة في الاستسلام هو أنك أقرب مما تعتقد. عليك أن تدرب نفسك على تجاوز النقطة التي كنت تتوقف عندها عادة. الفصل الثامن: ثق بمسارك حتى عندما تكون النتائج غير مرئية. هناك مواسم في الحياة تبذل فيها الجهد، لكنك لا ترى النتائج. هذا هو المكان الذي يستسلم فيه معظم الناس، حيث يهمس الشك بأن الأمر لا يعمل. لكن الحقيقة هي أن النمو يحدث بصمت قبل أن تظهر النتائج. النجاح يكتسب في صمت قبل أن يظهر للعامة. الثقة في مسارك تعني الإيمان بما لا يرى. إنها تعني امتلاك الصبر للاستمرار فيما بدأته حتى عندما لم يصفق لك العالم بعد. إنها الاختبار الحقيقي، لأن من السهل أن تظل متسقا عندما يكون التقدم مرئيا، لكن من الصعب عندما تتساءل عما إذا كان الأمر يعمل. عليك أن تثق بأن كل فعل تقوم به مهم، كل تمرين يبني قوتك، وكل جلسة دراسة تشخص عقلك. ستكون هناك أيام يكون فيها الشك أعلى من الإيمان، وتلك هي الأيام التي تهم فيها الثقة أكثر. الثقة هي ما يبقيك ثابتا عندما تحاول العواطف أن تزعزعك. يتطلب الأمر شجاعة للاستمرار في العمل في الظلام، وقوة للبقاء مخلصا لحلم عندما لا يكون لديك أي دليل بعد. النمو الحقيقي يحدث داخليا أولا قبل أن يظهر على السطح. عليك أن تتذكر يوميا أن عملك لا يضيع. التقدم ليس دائما صاخبا، أيام يكون صامتا وثابتا. الثقة في المسار تعني الانفصال عن الحاجة إلى الإشباع الفوري، وتتطلب الالتزام والوفاء بالوعد الذي قطعته لنفسك. الفصل التاسع: ابقى ملتزما برؤيتك حتى تفوز. عندما تبدأ رحلة نحو شيء أكبر، سيختبرك العالم. رؤيتك يجب أن تكون أقوى من عواطفك. ابقى ملتزما برؤيتك بإحكام لدرجة أن لا شيء يمكن أن يسحبك بعيدا عنها. رؤيتك هي صورة الحياة التي تبنيها. إذا لم تبقها أمامك، فإن الحياة ستدفنها والضوضاء ستغرقها. لا يمكنك تحمل أن يحدث ذلك. رؤيتك هي مسؤوليتك التي عليك حمايتها. البقاء ملتزما برؤيتك يعني اختيارها مرارا وتكرارا. اختيارها عندما تكون متعبا ومحبطا. اختيارها عندما يبدو الاستسلام أسهل. رؤيتك يجب أن تكون القوة الموجهة وراء كل قرار تتخذه. معظم الناس لا يفشلون لأن أحلامهم مستحيلة، بل لأنهم فقدوا رؤية أحلامهم عندما أصبحت الأمور صعبة. يجب أن تكون قادرا على الوقوف بقوة عندما لا يصفق لك أحد، وأن تمشي وحيدا إذا لزم الأمر، لأن إيمانك برؤيتك يجب أن لا يعتمد على موافقة الآخرين. في كل يوم تبقى فيه ملتزما، فإنك تبني زخما وتكتسب أرضا وتفصل نفسك عن الحشد. العالم سيرى في يوم ما رفضت أن تتوقف عن بنائه. عليك أن تبقى ملتزما حتى تفوز، وليس حتى تشعر بالتعب. الفصل العاشر: انهض مرة أخرى. كلما سقطت أو شعرت بالضياع، الحياة ستضربك، وليس الأمر مسألة إذا بل متى. بغض النظر عن مدى قوتك، ستكون هناك لحظات تتعثر فيها، وأيام تنهار فيها خططك. في تلك اللحظات تظهر قوتك الحقيقية، ليس بمدى إتقانك لتجنب السقوط، بل بعدد المرات التي تكون فيها على استعداد للنهوض مرة أخرى.
السقوط ليس فشلاً، البقاء في الأسفل هو الفشل. الشعور بالضياع ليس ضعفاً، الاستسلام هو الضعف. كل بطل وكل قائد اضطر إلى أن يتعلم كيف ينهض مرة أخرى. عندما تقع سيقدم لك عقلك مسارين، أحدهما يقول ابق في مكانك، والآخر يقول انهض وامض قدما. الطريق الأسهل سيكون دائما هو الاستسلام، بينما الطريق الأقوى هو دائما النهوض. في كل مرة تنهض فيها فإنك تتخذ قراراً بشأن نوع الحياة التي ستعيشها، وتقرر ما إذا كنت ستعرف بالهزيمة أم بالمرونة. كل سقوط هو اختبار لإرادتك وقلبك، إنه يخبرك بمدى رغبتك في تحقيق ما تحلم به. أنت لا تعرف بسقوطك، بل بنهوضك وبشجاعة القتال من أجل مستقبلك. عليك أن تثق بأنك لست وحدك، وأن هذا جزء من مسار كل شخص ناجح. لست بحاجة لجميع الإجابات لتنهض مرة أخرى، بل عليك فقط أن تقرر أن القصة لم تنتهي بعد، وأنك ما دمت تتنفس فلديك خطوة أخرى لتقوم بها. وهكذا أيها القائد الذي اكتشف قوته، نصل إلى نهاية هذه الرحلة الفكرية العميقة. إذا كنت قد تابعت هذا الكتاب الصوتي للنهاية، فقد أدركت الآن أن حياتك ليست مجرد صدفة، بل هي نتيجة مباشرة لقراراتك وعاداتك اليومية. لقد تحررت من وهم انتظار المنقذ، واكتشفت أن القوة الحقيقية تكمن في الاستمرارية وفي الالتزام غير المشروط بالذات. أنت الآن تعرف كيف تقاتل من أجل أحلامك، وكيف تدافع عنها في وجه الشك واللوم. لقد أتقنت فن حراسة عقلك من المشتتات، وتعلمت كيف تتقبل المسؤولية الكاملة عن حياتك لتصبح صانع قرار حقيقي لا يهزم. لم يعد السقوط هزيمة، بل أصبح فرصة للنهوض بقوة أكبر. هذه الأدوات التي اكتسبتها ليست مجرد معلومات عابرة، بل هي دعوة لك لتبدأ حياة جديدة مليئة بالقوة والوعي والسلام الداخلي. الآن الكلمة في يديك، والقرار لك. هذه ليست نهاية رحلتنا، بل هي بداية مسارك الجديد. إذا وجدت في هذا الفيديو ما يحفزك حقا، فأنا أدعوك لتكون جزءا من مجتمعنا، مجتمع من يرفضون الاستسلام. اضغط على زر الإعجاب الآن، واشترك في القناة، وفعل جرس التنبيهات لتستمر في رحلة النمو والتطوير معنا. والأهم من ذلك، شارك هذا الفيديو مع شخص تعتقد أنه بحاجة إلى سماع هذه الرسالة. وأخيراً، أخبرنا في التعليقات، ما هي الخطوة الأولى المحددة التي ستقوم بها اليوم لتثبت لنفسك أنك جاد في بناء مستقبلك؟